السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ايه الحاجة اللي بتلجأ لها لما تكون زعلان من حاجة بينك وبين صحابك كده وتحب تعترض عليها؟ للأسف ناس كتير منا بتلجأ لمناخيرها وبتدخلها في الموضوع وبتعمل حاجة كده احنا بنسميها في مصر وفي مجتمعنا بالشخير. يعني هي لما بتحب تعترض على حاجة بتعمل الحركة دي، بتشخر. وتعريف الشخير هو سحب كمية كبيرة من الهواء عن طريق فتحة المناخير بسرعة كبيرة وفجائية ينتج عنه الصوت اللي احنا عارفينه. الشخير ده بقى كان سبب في صعود واحد زي محمد مصطفى المصري او اوباما المصري للشهرة. اوباما المصري ده كان شاب جميل كده زي الفل اسكندراني، كان شغلانته انه بيبيع كتب على الرصيفة، بس مشكلته كانت ان البلدية كل يوم تيجي تشيل الفرشة بتاعته لانه كان بيشتغل مخالف وبدون رخصة. فقرر اوباما انه يسيب البلد كلها ويهاجر، واختار انه يهاجر لاستراليا. وبالفعل هاجر لاستراليا واتجوز وخلف جاسمين او ياسمين اللي احنا كلنا عارفينها. ومؤخرا بدأ اوباما يعمل فيديوهات يعترض فيها على كل حاجة ويطلع الغل القديم اللي هو بتاع البلدية ويطلعه علينا احنا بقى. واختار انه يعترض باسلوب الشخير وبالسب والقذف لاي حاجة قدامه، حتى مراته وبنته ما سلموش من سبه وقذفه. وللاسف احيانا بتوصل ان هو يشتم حتى المشاهدين اللي بيتفرجوا عليه، بل وتعدى الامر لان هو يسب الدين لاي حاجة وفي اي وقت وفي اي مكان. هتقولي طب ليه الناس بتتفرج عليه طالما هو بيقعد يشتم فيهم وكده؟ هقول لك احنا شعب اعتراضي قوي، يعني احنا جوانا كمية اعتراضات كبيرة جدا، فالناس بتجد في الفيديوهات اللي زي كده متنفس ليهم، يعني بيحس ان هم بيطلعوا حاجة من اللي جواهم. فللاسف بيلجأوا ان هم يسمعوا لواحد زي اوباما المصري حتى لو كان بيشتمهم هم شخصيا. وفي النهاية احب اقول لكم ان حكم الشخير في الاسلام كما ورد عن مركز الفتوى بفتوى رقم 111969 قالوا كل ما صار شعارا لأهل الفسق والعصاة لا يجوز فعله. وسمعت فتوى بتقول انه ليس فيه شيء ولم يرد فيه نص الا انه من فعل الخنازير، يعني الخنازير بس هي اللي بتعمل كده. فاللي عاوز يبقى خنزير ممكن يستخدم الاسلوب ده في الاعتراض عادي جدا. وما تنسوش تشوفوا الحلقات اللي فاتت وتشرفونا بتعليقاتكم عليها، وتعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وشير للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.